سر أنت أكبر مصلح في عهده، سر أنت من عف الزمان بزهده، ولأنت باب للنجاة بعصرنا وخليلنا كيما نعيش ببرده. ولقد طغى النمرود في أوطاننا فوعدته بعزيمة في مهده، وإذا بدا فرعون كنت مؤيدا بالمنزلات المحكمات لرده، وبدت لنا فتواك تهدم سحره وعصاك تلقف ما بدا من كيده. يا سيدي أعددت يوم تكالبت زمر الظلال على العراق لهده، وبها سرى الطاغوت يرقل بالأذى وعلى البلاد يصب ناقع حقده. أعددت كل منارة وعبارة وبحكمة كي تستميت لصده، وإذا أبى كنت المناصل في الوغى يا وارثاً ضرب القنا من جده. أعددت للإرهاب سيفاً قاطعاً فهوت رؤوس المارقين بحده. ذا حشدك السامي بنور ولائه يحدو إلى سوح الجهاد بجهده، يسقي ربى الأوطان من شريانه، يسري إلى روض الخلود بوعده. أأبى الرضا وبك العراق موحد، ونخيله بك يستطيل بمجده. يا مرجعا أفتى وكان مسددا فأتاه لب العاشقين برشده، يا مرجعا نطق الزمان بصمته فأتاه معراج الفداء بوفده، وأتاه حشد الله يستبق المدى يوري إذا اقتدح الحروب بزنده. حشد على موج المنايا قادم، وبعزمه متدرع، وبوده وتر على الميلاد أرخ قادم، فتواك فرض للسلام وعهده. والشفع بالهجري أرخ ناهلا، فتواك نصر للعراق وجنده.